بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطائعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا ومذكرا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته أحمد ومحمدا وسيدا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته واليا ورحيما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عاقبا وكريما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عدلا وجوادا ومزملا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قاسما ومهديا وحاديا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شكورا وحريصا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله.
اللهم صل على من سميته شاهدا بشيرا ومهديا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطائعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المنذرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الزكي التقي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين
وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا ومذكرا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على من سميته أحمد ومحمدا وسيدا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته واليا ورحيما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عاقبا وكريما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عدلا وجوادا ومزملا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قاسما ومهديا وحاديا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شكورا وحريصا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شاهدا بشيرا ومهديا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطائعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الراقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الساجدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد القائدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المستغفرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النادمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المحسنين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأكرمين. اللهم صل وسلم على سيدنا
سيدنا محمد سيد المنذرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المبشرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطيبين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد النبيين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الزكي التقي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد القرشي الحاشمي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المدني العربي المكرم يوم القيامة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد أهل الجنة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب المقام المحمود اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الصراط المستقيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأولين والآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين اللهم صل وسلم على من سميته ذاكرا وحبيبا ومذكرا محمد رسول الله اللهم صل وسلم على من سميته أحمد ومحمدا وسيدا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته صابرا ونبيا ومراقبا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته واليا ورحيما محمد رسول الله اللهم صل على من سميته عاقبا وكريما محمد رسول الله اللهم صل على من سميته عدلا وجوادا ومزملا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته قاسما ومهديا وحاديا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته شكورا وحريصا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته قائما وصفيا وعبد الله محمد رسول الله اللهم صل على من سميته شاهدا بشيرا ومهديا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته باهيا ونورا مكيا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته برهانا صحيحا وشريفا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته طاهرا وصفيا ومختارا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته مسلما ورؤوفا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته مؤمنا وحليما محمد رسول الله اللهم صل على من سميته قائما ومحمودا وحامدا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته مصباحا وآمرا وناهيا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين.